السلام عليكم كاملين. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا الكور ديال لا شيمي اورغانيك ديسكريبتيف. كنعرف بان هذا الموديول كيخصو غير شويه ديال ان الواحد يعرف شي حوايج بازيك، من بعد كلشي غادي يكون ساهل ان شاء الله. دونك اول حاجه في هذا الفيديو اللي غادي انا ندير واحد الانتروداكسيون. دونك في البدايه انتروداكسيون جينيرال، واحد الحوايج مهمين غادي خصكم تعرفوهم باش نقدروا نفهموا مزيان الكور. من بعد شابيتر 1 نشوفوا لي زالكول، ثاني غنشوفوا لي زامين، من بعد لي زالديد اي سيتون، ابري لي زاسيد كاربوكسيليك اي ديريفي. دونك اول حاجه سو سون دي جينيراليتي. دونك كنعرفوا حنا بعدا في لا شيمي اورغانيك هي لا شيمي دو كربون، هي ما كنهضروش على شي حاجه اخرى غير الكربون. دونك لي شين كربوني تيكونوا على جوج ديال الاشكال، اما تيشكلوا لينا سيكل، اما ما تيديروش لينا سيكل. اللي ما تيديروش سيكل هما اسيكليك، فيهم لي ساتوري اللي تيكونوا دي زالكان، يعني ساتوري عندهم سامبل ليزون. فاش كيكونوا دوبل ليزون ولا تريبل ليزون هنا كنهضروا على ان ساتوري، يعني نون ساتوري هما اللي محتاجين دابا اي هاد مثلا هاد الليزون هادي الثانيه الا جبت شي H2 غادي تلاصق معها، يعني هاد الكومبوزي ما تيكونش ستابل، تيكون مازال خاصو شي ليزون وحده اخرى. في لي كومبوزي سيكليك كاين عندنا جوج انواع. عندنا لي سيكل، لو سيكل تيكون عادي، تيكون عندنا 4 المهم ماشي 4 كربون، تيكون عندنا سيكل عادي فيه سامبل ليزون بحال هكا. بالنسبه للسيكل اروماتيك تيكون عندنا الالتيرنونس، هذا هو المهم في البنزين. فين ما نشوفوا سامبل دوبل سامبل دوبل سامبل دوبل ليزون كنعرفوا باننا حنا في سيكل اروماتيك. فاش كيكون سيكل واحد كنسميوه بنزين، جوج نافتالين و تيكونوا 3 اونتراسين. دونك واحد لانتروداكسيون. اول حاجه غنهضروا على لي زالكول. دونك في الشابيتر الاول لي زالكول، شنو هو ان الكول؟ فيما نسمعوا الكول نعرفوا هو او اش. او اش هو فاش كيكون ملاصق لينا مع واحد الفونكسيون، مع واحد الغاديكال. الغاديكال ديما تيكون اما تيكون ديما شين كربوني مع هذه زيدروجين. هاد ليتر هو ار او ار، يعني هنا شين كربوني وسط منها او. هاد ليبوكسيد هو ليتر سيكليك. دونك هنا عندنا غادي نعرفوا هذه مهمه بزاف حيت منها كنجبدوا بزاف د الحوايج. كاين الالكول منيت ديما هو الكربون اللي تيكون اتاشي مع الالكول ديريكتومون، كنشوفوا لو نومبر دي شين راديكال اللي تيكونوا لاصقين فيه. هنا عندنا لاصقه غير ار وحده، يعني هذا غيتسمى الكول بريمير. فاش يكونوا جوج R1 R2 سكوندير، فاش كيكونوا 3 راه هذا تيرسيير. من هاد القضيه غادي نفسروا علاش لي زالكول، يعني الاو اش عنده واحد الفونكسيون، عنده واحد كاركتير اسيد. شنو هو كاركتير اسيد؟ كنعرفوا ان اسيد هو واحد السبستانس كابابل دو ليبيري دي زيدروجين. دونك كيفاش هو غيليبيري دي زيدروجين؟ خاصو ياخذ لي زيدروجين لي زيليكترون ديالو، من بعد الهيدروجين غادي يمشي فحالو. هذه هي كيفاش كيطرا هذا هو الكاركتير اسيد. دونك هنا واحد الترتيب ديال لي زالكول سولون الكاركتير اسيد. هنا الكول تيرسيير، ها هو الكول تيرسيير عنده 3 راديكو. هاد لي راديكو شنو هما؟ دي كربون، مثلا CH3 CH3 CH3. تنعرفوا ان في CH3 هو واحد الكومبوزي اللي سيعطينا لي زيليكترون، هو كومبوزي دونور بار ايفي اندكتيف. دونك غندير واحد ريفيزيون شويه صغيره. عندنا في لا شيمي اورغانيك تنعرفوا ايفي اندكتيف و ايفي ميزومير. ايفي اندكتيف هو تيكون عندنا ايفي اندكتيف اما دونور ولا اتراكتور. دونك ليفي اندكتيف دونور هما واحد لي كومبوزي تيعطيونا لي زيليكترون بحال CH3. اما لي زيفي اتراكتور يعني كي اتراكتيو لي زيليكترون من عند لاتوم كيتسموا دي اتراكتور، بحال لي زالوجين، الكلور، الفلوور، اليود. دونك هنا ملي يكون عندي دي جروب دونور اللي هما هاد مثلا CH3، il va donner les électrons. غادي يجي الالكترون الاول هنايا غيجيو هنا، لي زيليكترون غيتعطاو من هنا، لي زيليكترون غيتعطاو من هنا. دونك الاكسجين غيوليو عنده لي زيليكترون زايدين، هذوك لي زيليكترون غادي يعاود يتلاصق بهم مع الهيدروجين. فهمتوا كيفاش؟ غادي يعاود يتلاصق بهم مع الهيدروجين. دونك هنا ما غيليبيريش الهيدروجين. دونك هذا سي با ان اسيد تري فور. Par contre le secondaire عنده عنده غير 2 راديكو، عنده غير R1 R2، غيكون moins acide que plus acide que هاد لو تيرسيير. عاد الكول بريمير
الكول بريمير حيت عنده غير دونور واحد هاد الاكسجين، وبالتالي الهيدروجين غيكون فيبلومون ليي مع الاكسجين. عاد لو بلو الالكول لو بلوز اسيد هو الفينول. شنو هو الفينول؟ الفينول هو هاد السيكل لاصق فيه او اش، هو هذا الفينول. دونك لي فينول علاش هما لي بلوز اسيد؟ علاش هما لي بلوز اسيد؟ غنشوفو هنا مزيان باش نفهمو اكثر. هنا ها هو اللي قلت لكم، هذا بنزين تيكون لاصق فيه او اش، هذا هو الفينول. دونك الاكسجين هو عنده واحد لي دوبلي ليبر. الاكسجين هو اتراكتور، دونك غادي ياخذ دي زيليكترون. هاد ليزون هادي راه فيها دو زيليكترون، واحد ديال الاكسجين وواحد ديال الهيدروجين. غادي ياخذ الاكسجين، غياخذ الالكترون ديال الهيدروجين، وهاد الاش غتمشي مع الاو اش اللي غتكون في لو ميليو اسيد. ميليو اسيد باردون ميليو اكو. ميليو اكو يعني تكون فيه الاش 2 زو، تكون فيه او اش موان، تكون فيه اش بلس. واحد الاو اش موان في داك الميليو اكو غادي تجي عند الهيدروجين غادي تديه. دونك شنو غتبقى هنا؟ واحد هاد الشارج نيجاتيف على الاكسجين، يعني راه اكتسب واحد الالكترون. بيسكو هنايا حنا عندنا هاد ليفي ميزومير، يعني كيف ما قلت لكم لا سيكل اروماتيك دوبليزون سامبل دوبل. هاد الكربون اللي تيكون هنايا تيكون عنده الحق انه ياخذ هاد ليزون كامل يجيبها هنا. هنا غتولي كانت هنا دوبليزون، هنا ما تولي سامبل، حيت هاد الكربون هذا خاد ليزون حطاه هنا، وهذا حتى هو يقدر يجي هنا، هذا حتى هو يقدر يجي هنا. دونك لي كربون تتبقى واحد تيبقاو يدوروا لي زيليكترون في هاد السيكل كامل. وهاد القضيه هذه كتسمى لا ستابيليزاسيون باغ افي ميزومير. هذاك الشيء علاش واخا تيمشي لو بروتون اش بلس تتبقى الكومبوزي كيبقى الكومبوزي زعما ستابل. بالنسبه لا بازيزيتي غتكون العكس. قلنا لا باز هي شي حاجه كتقدر انها كتكابتي لي زيليكترون، كتكابتي باردون واحد الاش بلس. دونك الاو اش اوتون كو الا كان عندنا الاو اش هنا تيرسيير، دونك كما قلت لكم غيعاود يعطي لي زيليكترون والاش غادي تلصق فيه مزيان. دونك هذه باز. هنا في سكوندير غير جوج ديال لي غادي يكون لي عندنا غادي يلصقوا لينا غيكونوا موان بازيك كو هذا. دونك العكس ديال باردون العكس ديال الكلاسيفيكاسيون ديال لاسيديتي. هو لا ستركتور ديالو كيف ما سبق قلت لكم هي ار او ار بريم composé stable du fait de la symétrie et des effets d'honneur des radicaux qui diminuent la polarité. شنو هي la polarité? La polarité par exemple نشوفوا هاد لا موليكول عندنا هنا الهيدروجين الاكسجين CH3. الا جيت بغيت نقول لكم بولاريتي ديال هاد لا بارتي هادي هي اشنو؟ كنعرف بان الاكسجين بلوز الكترونيغاتيف كو الهيدروجين، دونك هذا غنعطيه ناقص. الهيدروجين يعني بلوز الكتروبوزيتيف غنعطيه بلوس. هذه هي لا بولاريتي، يعني لا ديستريبيوسيون دي شارج على لي اتوم سولون الالكترونيغاتيفيتي. مثلا الاكسجين مع لو كربون هو موان الكترونيغاتيف كو الاكسجين، دونك الاكسجين غتكون عنده موان والكربون غتكون عنده بلوس. باش نعرفوا هنايا باش غادي نقدروا نعرفوا كيفاش نقولوا نعرفوا الالكترونيغاتيفيتي، كنمشيو للطابلو بيريوديك. ياك طابلو بيريوديك دوك لي زيليمون لي اغوش كيكونوا من زعما من اليسار ديال الطابلو حتى اليمين ديالو، هادوك لي زيليمون غادي نوتيزادو في الالكترونيغاتيفيتي. ومن التحت حتى الفوق تاليك هادوك لي زيليمون اللي لتحت تيكونوا موان الكترونيغاتيفيتي من هادوك اللي الفوق. دونك كنتمنى ان هادشي اللي قلت لكم في هاد البروميير فيديو يكون عجبكم، تكونوا استفدتوا. هنا كيف فوغوتنيغ هو اننا هادشي جينيراليتي، خصنا نعرفوا غير لي زالكول بريمير تيرسيير، نفهموا لي كاركتير اسيد كاركتير بازيك، باش ان شاء الله ندوزو البريباراسيون دي زالكول، يعني كيفاش ابارتير د واحد الموليكول مختلفه تنقدروا نحصلوا على او اش.